كنا طالعين قتال ايام الحرب العراقية الايرانية، فكان ورا الانتفاضة هم طلعنا مرة، لقيت ضابط وياي، شفت انا مدنق، هو واقف، الرصاص مملوء الجو، شفته يسوي هالشكل، خبره عسكرية، يعرف الوزه مالت الطلقة منين جاية. قلت له اقول لك انت يعني شلون تبرمجها؟ قال لي هاي قبل لا تنطلق احس بيها انا، اكو فن. يا ابو السميع. すごい、ルフィ様。 見聞色の覇気じゃ。ゴムゴムの。